الواجب على جميع أتباع المذاهب الأربعة أن يبحثوا عن الدليل، لأن الدليل هو الذي عليه المعول. نحن أبناء الدليل، أينما مال بنا نميل. نحن أبناء الدليل، أينما مال بنا نميل. فإذا سمع الرجل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه يسقط قول كل أحد. وهذا هو مذهب الأئمة الأربعة. قال أبو حنيفة الإمام: لا ينبغي لمن له إسلام أخذ بأقوالي حتى تعرض على الكتاب والحديث المرتضى. ومالك إمام دار الهجرة قال: وقد أشار نحو الحجرة: كل كلام منه ذو قبول ومنه مردود سوى الرسول صلى الله عليه وسلم. والشافعي قال: إن رأيتم قولي مخالفا لما رويتم من الحديث فاضربوا الجدار بقولي المخالف الأخبار. وأحمد قال لهم: لا تكتبوا ما قلته بل أصل ذلك اطلبوا، دينك لا تقلد الرجال حتى ترى أولاهم مقالا. فنحن بإذن الله نعيش على الكتاب والسنة، ونحيا على الكتاب والسنة، وندعو إلى الكتاب والسنة، ونموت على الكتاب والسنة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يحفظكم، وأن يحفظ المشايخ والعلماء وأهل العلم، وأن يجزيهم خير الجزاء، وأن يحفظ باكستان، أن يحفظ